المنتخب المغربي يواجه منتخب تنزانيا في مباراة قوية ضمن ثمن نهائي كأس إفريقيا، في لقاء حاسم لا يقبل القسمة على اثنين، حيث يسعى أسود الأطلس إلى مواصلة المشوار نحو اللقب القاري، بينما يطمح منتخب تنزانيا إلى تحقيق المفاجأة. المنتخب المغربي يدخل هذه المواجهة بثقة كبيرة بعد أداء مميز في دور المجموعات، معتمدا على قوة تشكيلته وانسجام لاعبيه والدعم الجماهيري المنتظر. الهدف واضح، وهو حسم التأهل إلى ربع النهائي ومواصلة الحلم الإفريقي. في المقابل، منتخب تنزانيا سيحاول اللعب دون ضغوط واستغلال أي فرصة ممكنة من أجل إرباك الدفاع المغربي، ما يجعل المواجهة مفتوحة على كل الاحتمالات. المباراة ستقام يوم الأحد 4 يناير على الساعة 5 مساء بتوقيت المغرب، فوق أرضية ملعب مولاي عبد الله، وسيتم نقل اللقاء عبر قنوات بي إن سبورت، وكذلك عبر القناة الرياضية المغربية الأرضية. فهل ينجح المنتخب المغربي في حجز بطاقة التأهل إلى ربع النهائي؟ شاركونا توقعاتكم